نطالب بإقالة شكو شخص فاسد، شكو شخص فاسد وشخص منتمي الى حزب ومنتمي الى جهة معينة، نطالبه بالاقاله. كلهم بدون استثناء، كلهم بدون استثناء. فاحنا تشكل لجنة ونقدم كتاب المحافظ الناصريه ويقوم باقالتهم عن طريق المتظاهرين، عن طريق هاي الساحة، ساحة الاعتصامات. عمي اهل الشطره، تريدونهم؟ تريدون مدير بلديه؟ تريدون قائم مقام؟ تريدون مدير